بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا باحسن صحة وباحسن حال. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض كيك نايتي بمربى الجزر اللي احنا كنا عاملينها مع بعض برضو قبل كده في القناة. وطريقتها سهلة جدا جدا، وبتطلع لك 12 قطعة من الكيك تشرفك قدام ضيوفك. لو قدمتيها قدام اي حد مش هيصدق ان انتي عاملاها في البيت بطريقة سهلة جدا. هقولك كل التفاصيل اللي تخليها زي الفل معاكي. يا رب يعجبكم الفيديو وتستفادوا منه. ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك في القناة. بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنبدأ في مقادير الكيكة. عندي هنا كوبايتين دقيق حط عليهم باكو بيكنج باودر وذرة ملح وكيسين فانيليا وقلبتهم كويس. وعندي هنا كوباية الا ربع سكر، وعندي هنا 4 بيضات، وعندي نص كوباية زيت وكوباية الا ربع لبن. هعمل ايه بقى؟ هروح اضرب طبعا انا نخلت الدقيق كذا مرة عشان يبقى فيه الهواء. هضرب بقى في البداية البيض اضربه كويس جدا، وبعدين انزل عليه بالزيت واللبن والسكر وارجع لكم تاني. دلوقتي بعد ما ضربت الكمية كلها في الخلاط، الاول اضرب البيض اخليه يعلى كده، وبعدين اضرب احط عليه السكر، وبعدين احط اللبن، وبعدين احط الزيت بالتدريج كده واضربه كله، وانزل الكمية كلها اللي في الخلاط علشان خاطر المقادير مظبوطة. ونقلب بقى كده في اتجاه واحد، ما نقلبش في اتجاهين عشان ما نخرجش الهواء. دلوقتي اهو كده شايفين خفيفة ازاي، ما يبقاش الدقيق بتاعها تقيل اهي، بتبقى كده اهي سايبة. طبعا اتاكد ان كل الدقيق اللي اتخلط مع السوائل. دلوقتي بقى هبدا انزلها في الصينيه. دلوقتي حطيناها في صاج عريض كده، ده 30 في 40. وفردناها، حطينا تحتها ورق زبده وهنهبدها كده هبده، وبعد كده ندخلها الفرن في النص، في الرف اللي في النص على درجه حراره 180. وما بتغيبش كتير، وبعدين تطلعيها. دلوقتي اهي بعد ما طلعت ما خدتش وقت كتير في الفرن، وزي ما انتم شايفين لونها حلو جدا جدا وطريه جدا جدا. عشان اشتغل فيها لازم اسيبها تبرد شويه. دلوقتي كده بصوا، بعد ما سلكناها، طبعا انا سبتها بردت وسلكناها كده من الجناب عشان تطلع معايا بسهوله. هبدا كده اقول بسم الله الرحمن الرحيم واقسمها على نصين بالظبط، يعني تقريبا هيبقى هنا كده. هبدا بقى اطلعها على حاجه.
دلوقتي بقى زي ما احنا شايفين طلع 12 قطعة نايتي حلوة جدا جدا، وبصوا هشاشتها ويعني وطعمها حلو جدا جدا. يا رب تكونوا بتستفادوا من المحتوى اللي انا بقدمه، ورب تعجبكم وتجربوها عندكم، ويا ريت تكتبوا لي في التعليقات ايه رأيكم. يا رب يعجبكم الفيديو وتستفادوا منه، ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناة، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.